السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ماد بونزاي. كاين اون بيرسون سقساني على لا كولتور دي بونزاي او بالكون، كيفاش دير كوتي لوميير ولا عروزاج ولا موا ميم انايا راني ندير لا كولتور تاع هذا لار دو بونزاي جو في او بالكون. عندي دي بالكون راني داير فيهم بلو نورمالمون كيما واحد عنده اون بيبينيير. لا سول ديفيرونس في لا بيبينيير سي يقدر هو يجيري لا طومبيراتور تاعو، ولا يقدر عنده اون طومبيراتور دايما كيف ماشي كيما كي يكون برا. دي فوا يطيح حندا، دي فوا يطيح يا لو سوليي فور يا مي كي يكون في البالكون باغ اكزومبل في البيريود دو جيل ندخل مي زابر في الليل كي تكون هذيك موان دو موان طروا موان 5 دوغري ولا كاين دي زابر ما يحملوش، ولا لي بيريود دو شو لي بيريود شود كيما رانا دوكا باغ اكزومبل في اوت رانا فان جويي اوت كاين لي نعطيلهم لو سوليي صباح بصح من بعد هذيك نعاود نديبلاسيهم ولا نديرهم دون ان بالكون وين يضرب لو سوليي تاع الماتان برك باسكو تاع لابخيميدي واعر شويه ولازم تتبع له لاروزاج اكسيتيرا. حنا دوك ما نهضروش على لاروزاج، نهضرو على لا كولتور دي بونزاي في البالكون. كيما راكم تشوفوا هنا في الطابله يا بليزيور سبيسيمان اون بري بونزاي، هادوما كامل راهم في البالكون، هادو كامل راهم في البالكون. كاين اللي فايتين اون اني، كاين اللي عندهم 6 موا، كاين اللي عندهم 7 موا، ينوضوا بلو نورمالمون. كيما هذا لو سيبري، عندي بليزيور سيبري اون بري بونزاي، عندي بليزيور ميموزا، سي لا ميموزا. انا جو كولتور دوبوي ان سومي معناتها اون غران وطلع. ما شي با انتريسي بزاف من بريليفمون نروح نجيبها يا مع دوري من بعد نطاي هنا. جام لا كولتور من لو سومي ونطلع بلوس ليغاتور اكسيتيرا اكسيتيرا. كيما هدايا سي موريي توت اللي يعرف التوت هذا باش تشوفو مليح. كيما هذا سي توت اللي هو بالكون كي يلحق الشتا، يلحق اكتوبر نوفمبر يبداو لي بيريود دو جال ندخلو لا نوي لو ماتان نعاود نخرجو ولا نشوف اليامات اللي يكون اسمو كي ندخلو للدار ماشي دون اون كاف، ندخلو للدار دوفون اون فوناتر يا لو سوليي. كيما هذا سي لو بوغانفيليي، هذا البوغانفيليي هدايا جابتهولي اون بيرسون باش ندير لها لا ليغاتور و نيكتيفي لها سيرتان ديفو. هادي صافي واحد سمانه ولا 2 ملي درت لها لا ليغاتور تاع لوسمو، جي ريكتيفي سيرتان ديفو هنايا اي سا بوس. ما درتش عليهم فيديو مي الحمد لله سافا بوسي سوليي. دوك في ليطا لي راهو فيه مازال on va espérer من l'année prochaine il va avoir des fleurs. مي حاجة أخرى هذا اللي هو بالكون. هاذيك ان اوتر جور دو ميموزا، هادي اللي عيطولها الحشامة، هادي كي توشيها بدا تغلق. هادي جور دو ميموزا توشيها بدا تغلق. راني درت اون بتيت فيديو عليها، ولا توشي لها لا برونش ال سو باس لا برونش تهبط. بريف هادي سي او بالكون سي سوليي شمس. على بالكم بلي اون جابون سا اكزيست با لي بونزاي دانتيريور. هما لا بيرسون هادي ورات لي فوتو في لاباج تاع فيكوس جينسينغ هذاك دايراتو دون ان امبلاسمون ديفون لا فونيتر سوليي. هذا مكان تقدري تحطيه برا مي اومبر ماشي بلان سوليي. واحد كي يحب يتهنى كامل يحطهم مي اومبر باسكو هما ما يسحقوش لو سوليي، يسحقو درة من السوليي. كيما هادو هما لي تخوان، انا عندي لي تخوان يسون بري بونزاي مازال. كيما هاديك اللي كتشوفو فيها من بعيد، هاديك اللي كانت هاديك سي تشينا لا كولتور اون بو، سي لا كولتور اون بو. دوك نوريها لكم. هذا سي لو رونجي ليغاتوري، هايديك لا ليغاتور
arrosage tous les jours في la période chaude أو برا soleil du matin tous les jours l'arrosage tous les jours plus d'autres espèces crassula elephant bush هذيك la portule كاين le filao عندي زوج ثلاثة après bonsaï عندي les cyprès عندي les genévriers هادو كامل عندي l'arbre de Juda هادو كامل سي au balcon هادو كاع راه محطوطين في البالكون ماشي محطوطين في الدار باسكو نتوما شفتو حاجه تنوض دون اون كاف ما كاش لو بونزاي سي على الاكستيريور لي جابوني ما عندهمش ان بونزاي على الانتيريور كي يجو لي فورت بيريود تاع لو جال والبرد اكسيتيرا يدخلوهم لا نوي سورتو هادوك لي زاربر فرويتي اكسيتيرا تاع حاجه واحده اخرى سي على الاكستيريور وهذا مكان جيسبر كو تقدر تخلي لي بونزاي تاعك سور لو بالكون دوكا كوتي اروزاج ولا ماشي اروزاج كيفاش تو اروز ولا لا دون لو كا وين دوك من بعد نديرو اون بتيت فيديو على لاروزاج ولا الناس اللي تحب تروح فاكونس كاين ناس تحب تروح بزاف فاكونس يقول كيفاش ندير على مون بونزاي كيفاش ندير له باش دوك عندي بتيت فيديو سور يوتيوب على لاروزاج زعما لي سوليسيون Le bonsaï هذا l'arbre هذا c'est un truc c'est une chose vivante تقدر تخليه قد في الدار وتروح زمان لو شا تقدر تخليه وتروح ما تقدرش النبتة سي لا ميم شوز النبتة تانيك حية الور دبر راسك كيفاش دير لها باش ما تموتش وهذا ما كان والسلام عليكم.